ഈദ് മുബാരക്. പ്രിയ സഹോദരങ്ങൾക്കും ഈദ് മുബാരക്. വീട്ടുകാർക്കും ഈദ് മുബാരക്. കൂട്ടുകാർക്കും ഈദ് മുബാരക്. പ്രിയ സഹോദരങ്ങൾക്കും ഈദ് മുബാരക്. പ്രിയരാം സ്നേഹിതരെ, എൻ കൂടെ പിറപ്പുകളെ, ഈ നാളിൽ ഞാനോദാ ഈദിനാശംസ. واشهد ان نبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صاحب الفضل والجبار والعز والنكبر صلى الله على سيدنا محمد وعلى سائر الانبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع الملائكه والانبياء ذوي المقام الاشهر وعلى ال سيدنا محمد صاحب تبعهم وانقاذ الشرع والقدر لا سيما على رفيق النبي المختار في الغار سيدنا ابي بكر بن عبد الله الصديق رضي الله عنه وعلى قائم الاساس الكفر والجهاد قائم بنيان الشرك والفساد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعلى جامع القران سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وعلى باب مدينه العلم النبويه سيدنا علي بن زيد رحمه الله تعالى على سبتين النيرين السعيدين الشهيدين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله تعالى عنهما وامهما فاطمه الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى سائر ازواج النبي امهات المؤمنين وبناته وابناء الطاهرين رضي الله عنهم بمزيد اللطف والشرف الاكبر وعلى امر المقربين الجن والانس سيدنا حمزه وسيدنا العباس رضي الله عنهما وعنا في الدنيا والاخره. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم ايد الاسلام بالسلطان العادل. اللهم ايد الاسلام بالسلطان العادل. اللهم ايد الاسلام بالسلطان العادل القاتل لنا من الاشرك وابتغى وكفر وانصر من نصر دين سيد الاسلام الانور واخذل من خذل دين سيد المنور. اللهم صل على هذه الخطب المذكره وارزقه خير الدنيا والاخره. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداءنا واعداءك واعداء المسلمين والحمد لله رب العالمين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر واذكروا الله يذكركم واستغفر لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى عز وجل وأقوى وأكبر والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد أهل البواد والإكرام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وعلى سائر الأنبياء المرسلين لا سيما سيدنا إسماعيل ذبح الله وسيدنا إبراهيم خليل الرحمن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله. اشكروا الله على